اخباركم؟ ان شاء الله انتم بخير. طبعا متوترة لان اليوم بنسوي فيديو اول مرة نسويه اللي هو hello day hello neighbor، hello neighbor، hello neighbor. hello neighbor بس النسخة الكويتية. سلام عائلة عدنان، مستعدين؟ نبيكم تتابعون الفيديو، احنا وايد متحمسين، اول مرة نسوي الفيديو هذا، ان شاء الله يعجبكم. اليوم احنا بالشاليه فيصير hello neighbor نسخه الشاليه. okay؟ ولا تنسون ال like وال share وال subscribe، ترى وايد يخوف، وايد يخوف. واهم شيء، اهم شيء كود لايف شو PHO2KW. زين، اللعبة باختصار عدنان هو اللي راح يصيدنا، بس هو عنده وظيفة، الوظيفة مالته يخش هالثلاث اشياء. هالثلاث اشياء السنة. زين، الكره والمنقاش الكريستال ويا المبخر. زين، لازم نخشهم ولازم نلقاهم، بس هو شنو حاط باذنه؟ سماعه واغنيه مزعجة، يعني هو وفسخ نظارته ما يشوفنا عدل، فاحنا لازم ننحاش شوي شوي ونلقى هذولي الكنوز، okay؟ okay؟ نلقاهم، هاي يعتبر هذا الكنز، okay؟ ايه الكره هذه كنز، هذا كنز، كلهم كنز. جاهزين؟ ايه. بس في شيء، اللي اصيده راح ينسجن. صح، في سجن، السجن راح يكون يقعد هناك على الطاولة وما يتحرك وخلاص ينصاد. okay؟ ما يصير ما يصير. okay؟ جاهزين؟ الحين ناطرين برا قاعد يخش الاغراض. بوبو وجاسم فريد وانا وحسين. حسين خايف، عباله انا مو قوية ترى، عباله انت مو سريعة. لا حسين لا تخاف. طب احنا سوينا الترتيب، اول ناس راح يدشون بوبو وجاسم، وثاني فريق روان وعادل، واخر شيء انا وحسين. لحظة، ترى احنا كلنا فريق واحد، بس انه راح ندش بترتيب معين. okay؟ جاهزين؟ يلا ننطر الحين يخلص. ابغى افري بالخوف كذي لانه ترى يخوف. لا لا تخاف، يلا الحين ننطره بس يخش الاغراض داخل وراح ندخل وندور فريق فريق. زين؟ يا ريت كلكم تلقون، يعني كل واحد يلقى شيء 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 عشان نفوز على الاقل، صح؟ صح ولا لا؟ واذا لقيتوا شيء ما مداكم شو تسوون؟ تقولون لنا وين، يعني الفريق اللي بعده. عرفتوا؟ okay؟ okay؟ لانك اذا شافك راح تنحاش تطلع. ماما. يصير دورنا. ماما. يصير دور اللي بعدك، لما دورك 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 كذي بالدور. ماما. لو خذينا شيء وطلعنا وين نحطه؟ هني معانا برا. خلاص هو ما يقدر يطلع برا ياخذه منا، okay؟ يلا اول اثنين جاسم ويا بوبو. يلا جاهزين؟ يلا يلا. باب الثاني تقدرون تدشون، باب الثاني تقدرون تدشون. لا كذا سكره. ليش سكره؟ صدق؟ لازم احد فينا يدش يبطله. روحي بطلي. اي بطلي الباب. بطلتي الباب؟ ركضي. ها؟ مايا؟ يلا. والله روان قوية. ندور بالثلاجة. لا ما في شيء، ما في شيء. طيب ما اعرف شنو اسمه. كرة، مايكروويف، مايكروويف. اشوف. يا سلام. لقيت الكرة، لقيت الكرة، لقيت الكرة. يلا خلينا ندش احنا عليه. ايه يلا الحين الفريق الثاني، انتوا لقيتوا شيء؟ لقيتوا شيء. يلا الفريق الثاني. سمعته ينزف. تدرون بعد في شيء؟ في شيء تدرون عنه؟ في شيء تدرون عن مكانه؟ شباب طلع من الغرفة. لا يسكر الباب. ندي برا كلكم برا، كلكم برا. جواني جواني جواني. هو قاعد يسكر علينا الباب. روح يلا. لا ماكو شيء. ها ما لقيت شيء؟ لحقني. ما لقيتوا شيء؟ ما لقيت شيء؟ ما لقيت شيء. يلا دش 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 دش. لا دش دش دش. نزل نزل نزل. لا سكر باب. احنا دخلنا بسرعة ما دام هم فوق نبي ندور تحت. لقيتي روان؟ شو لقيتي؟ اخر واحدة. باقي لنا اخر شيء، تدرون شنو؟ المنقاش الكريستال باقي شباب. يلا انا وحسين ندش. سمعوا لو ما قدرتوا ردوا اعطونا الدور. انزين. الحين باقي احنا انا وحسين اخر ناس. نروح احنا نبي ندور. زين. اطلب لنا الباب. يلا يلا تقدرون تدشون، يلا دشوا. لازم ندور. كذي يمسك بالكريستال. دور كل مكان. خطبه. يبي ينزل، يبي ينزل، يبي ينزل، يبي ينزل. الباب مبطل اللي برا. سريع. لحظة، ما يصير ادش من باب ثاني بطل؟ بدش خلاص؟ ما في؟ ما في شيء. راح فوق، راح فوق. حشني خلاص. سجن. خلاص حاشني حاشني. سجن. سجن. تدرون والله دورت بضمير. اي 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 مشكلة ما يسمعنا. زين دورت كل مكان ما نلقاه. وي عادل انت بالسجن وياي؟ صادق؟ ما في. دورنا كل مكان ما في شيء، ما في ولا شيء. ايه لورا والله ما اظن فوق، اظن عشان كان صعب تحت. يمكن بين الغرفات تحت. ننطر يوخر وندش مرة ثانية ندور هالمرة تحت. فوق لقيتوا شيء؟ ما في ولا شيء، دورنا لحم موجود لحم موجود، دورنا كل مكان، كل مكان. انا قلت لكم داخل الايس كريم. دورنا. حسين دش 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 بدش بدش. حاشك ها؟ يلا انت سجن، عطني. ماكو، هذا مو موجود. ماكو شيء ماكو شيء، ما لقينا كله. شنو شعوركم واحنا بالسجن شباب؟ نار. نار ها؟ الخوف الحين خف عندكم. منو ملك الخوف؟ حسين. حسين ايش كثر أأشر له حسين تعال دور روح فوق. انت ليش خايف؟ انت قاعد بالسجن لا تأشر. عبد الرشاش تعبت. دش. صعد فوق، يلا يلا. ندور تحت.